هذا الليل ما نايم 4 سنين، والله ما نايم الليل. اروح لليمة ينوموني، ما ينوموني. اتعارك ام البنين، اقول لها نوميني الليل كله، وحق ام البنين ما شايف النوم بذن عيوني. اي للطبيب اقول له اضربني ابره مال الموت خلنا اموت، ولا تعبانة يا امي، بس اشوف هذا بعيني، بس ينطوني اياه. ذاك ما شفته يا اول رخيصات، ايش ما شفت منه كل شيء، ما شفته ولا حبيته ولا شميته. لو حط لي 400 طلقه يعني 100 طلقه حاطين، يعني كل شيء ما شفت منه، رخيصات ايش. واروح لك فدوى يا يمه، انشرها لهم للحكومه، بلكي يشوفون له هذا، بس الواحد هذا يجيبونه لي، بعد كل شيء ما اريد يا يمه. والله ما نايم الليل والنهار، هذا النهار كله حصر علي. هذا يجيب لي خبز النص الليل ويعطيني، يقول لي ما تاكلين يمه، اكلي، اقول له ما اريد يا امي، بلكن الله. بس هذا يا يمه فدوى، اروح لك فدوى، بس هذا يجيبه لي، بطلت من ذاك يا يمه. اروح لك فدوى يا يمه، الدهر عليك، ما اريد الصبر، خلنا نموت، ما اريد الصبر بعد. شو في الصبر؟ حتى في اولاد ثلاثة بعد، صبر شنو فيه؟ شو اسوي فيه؟ لميتهم بالضيف ثلاثة ثلاثة، اثنين وهذا الثالث. يا ام رحمة الوالدين، بس شوفني بشوفتك، بس يطلعونهم ويجيبونهم، حتى لا ميتين يجيبونهم، اشوفه ميت ميت، بس احبه، وهذا هو وانا اموت وياه بعد. اخته ماتت ويا ذاك، انا اموت ويا هذا. يا عيني يمه، يمه، يا ميت، يا يمه، يا سفراني، يمه، ام داري، يمه، ام دبرتي، شنو فضلت ربيتهم في الضيم يا خاله، والله مات ابوهم بعد ولد ومات، وربيتهم لساني من المخازن، لساني والله من المخازن اللسان، وقد الطفل ويشوفني بالشدة ثلج اغطي فيهم، حتى المداد اعطى عليهم، وبالصيف نار حديد يشوي. يا خالة فدوك، قاعدين حدر الشيارة قعدتهم يا خالة، بديهم انت، بس شوفنا هذا، كل شيء ما اريد، بس هذا شوفه لي، بطلت من الاولية. والله العظيم من اتعور اموت، اتشقشق الليل. يما لعد انت شلون عملت وانت واقف؟ وانت واقف وش قلت يا يما؟ ايش حكيت يا يما؟